خلونا نكمل. طيب هلا نحن مثل ما قلت لكم هذا اللي هو الفترة اللي بتقعد تبني فيها اشياء. Form the galactic market، yes. Okay، هون حنحط ال market بهي. وين ال trade station؟ ولا واحد من هدول، مشكلة ولا واحد منهم جاهز. بس لا فينا ننقله بعدين. ماني عامل trade stations ابدا. شد هاي. Fleet command limit، yes. نجيب اكل، وهون هدول الاثنين حنعمل لهم merge، وبعدين نبعتهم يعملوا upgrade. و the swarm is insulting us، مو عاجبهم. والله شوف انتو ناس بلطجية، عم تبلجوا على الناس. شوفوا كيف هيك، ها. فهلا حظبطكم. طيب هذا هون حنعمل هيك، عم يظبط ال anchorage. هون حنعمل كمان anchorage. ال anchorage حيرفع لي اللي هي ال limit تبع السكان، sorry مو السكان، تبع ال naval. Fusion reactor، هذا الشيء transit hub، هذا الشيء كثير مفيد. I decline، انا اسف. Okay هون minerals، first contacts. Okay اهلين. City house، اي هذا حيزيد لنا ال housing. اي embassy fine، انا موافق. Upscale again، مو upgrade، upscale، على اساس انه يعني اي هذا ال happiness. عندنا crime، مشاكل crime شوي، مو شيء فظيع بس. Okay هذا الشيء full. ممتاز، الامور تحسنت. حتى هدول ترى ما بنحتاجهم لانه صار عندنا balance شوي بالموضوع. حنحط هون transit hub بس يجي. شو اخبار الديموغرافيه؟ عندنا كتير من هدول، هدول بحبوا يعيشوا بجايا desert. Okay desert، desert يعني هون، بس هذا الكوكب شوي تعيس. هلا بنعمل لهم هون كوكب يعيشوا فيه. هدول بدنا ندمروا شلون ما بعرف. هي ال shipyards، خلينا نعمل upgrade لهاد، نعمل upgrade لهاد. Already بدنا شوية هذا. Fine، تعال. هي اثنين ونعمل upgrade للباقي. خلينا نقويها هي هون مشان ندافع عنها، اذا هجموا علينا نكون جاهزين. جانا aliens جداد. Okay not bad، مالو ماك. اهلا وسهلا. Fungal tempers، حلو، عم يلاقي fungus هون. هذا الشيء نتركه لبعدين. Upscale يا عمي، upscale. طيب تعال هون نعمل هيك. هو بس واحد، كوكب واحد فيه 95 صح؟ ما عنده شيء تاني فظيع. Okay ما في. طب وهدول 55، في هذا ابو 20. ايه منيح. طيب هذا لسه عم يبني الاسطول تبع هدول المحاربين. ما فينا نعمل declare war. انه السلم العالمي. طيب نبيع هدول. okay خلينا نجي هيك نشيل هاي هلا، لانه هذا خلص تزبط صار بال plus. يعني عم اشتري 50 كنت عم اجيب 55. Defensive no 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 no. حرب ما بدي، لا لك من الاول. طيب هذا نقول هون هيك form commercial pact، ونبني هون بيارو. في عنده كوكب اسمه يارو اللي هو هاد. Open branch office. حنحط عندك يا عمي liaison، soldier shops، public relation firm. لا حنحط اللي هو research. هذا كمان حنحط هون research. يلا ال business select. شو ناخذ؟ ناخذ هلا ال adaptability جيد لانه حنصير نقدر نحط اشياء اكثر. ممكن supremacy كمان، ال supremacy ظريف انه حيعطيني قوة للسفن تبعي، so حاخذ هذا. خليهم يخافوا منا شوي. هاي ال shipyard، وهون حنحط لا حنحط مخزن. okay هون صار عندنا ب galactic market، فصار فينا نعمل محل غير العاصمة يكون اللي هو العاصمة التجارة. فانا حقول له انا galactic hub nomination، بده يكون عندي 150 influence لاعملها هاي. ننتظر ليجينا decline، اسف. ننتظر ال 150 معلش. Research agreements عم تجيب كتير قصص. okay شيل هاد خلص. بدنا 150، تجي ال 150 بتجي، للصبر بس. Resource silo اظن، وبعدين بنشيل ال crew quarter. هذا توفى. ايه هذا حيعمل research هون. انقتل، مات بالمعركة. طب هذا governor تعيس شوي. لا والله فظيع. طيب هذا farms، naval capacity plus 30. Yeah. طيب تعال اقول لك انت، حنعمل لك هيك، حنعمل لك copy template، وهون حنقول له بلش. بس قبل نعمل هيك، هذا ما بنحتاجه. وين كنا؟ كنا هون. لا هذا fleets. Yeah نبني ال fleet جديد. Non aggression pact. I agree. طيب new okay city housing بيعطينا plus 1 house، فهلا بصير عندنا اماكن للسكن. خلينا نقوي، نجيب cruisers. Transit hub. Okay هلا هيك تمام. معناها حنروح على فجلة station وحنشيل هذا ونحط transit hub بداله. ال transit hub شو بيعمل؟ بيعطيك مكان تحط يصيروا ينتقلوا الناس من مكان لمكان، فبصير اسهل انه ينتقلوا مثلا من العاصمة للاماكن الثانية. Station output. هذا حنعمل هيك. بدنا لازمنا resources هون. مشكلة في عندي مباني بس السكان. شايفين هون مثلا في 6، ما في محل للناس تشتغل. It's okay. Okay تعال نشوف هون صار عندنا مكان نشتغل هون. Build build، لا مو build build، اسف، خلينا نعمل واحد city بس. ايه وهذا كمان هون نفس الشيء، واحد city واحد هون. بدنا نركب فيهم واحد city اقل شيء، مشان شو؟ مشان عدد السكان يزيد. طيب هذا done، هذا واحد city، واحد هون، هذا واحد city، واحد entertainment. حلو، هذا لسه فينا نعمل له، بس انا بدي ال، ما عندي اصلا ال alloys. حلو هذا done. Okay في تصويت worker rights، انا I agree. طيب councils evolving society حيعطينا 40% unity زيادة، which is amazing. Open arms، growth or migration، لا we come in peace. Build relations. هذا الشيء ما بيلزمنا. ممكن بما انه صار عندي هذا راح اعمل secret of the Sibreks. هلا صار عندنا هذا الشيء فينا نعمل له research، حيعطيني شغله كتير قوية تساعدني بالعالم تبعي. طبعا حيطول كتير لحتى يطلع بس عادي، استعملنا ال artifacts لنطلعها. تمام هلا هيك. ال mega corporation بخريطه اكبر تاثيرها احسن. Okay وكمان انا انضربت شوي انه طلع لي جنبي اللي هن ال robots كتير، ف robots وهون ال hive، فما كتير استفدت من وجودهم جنبي. طب هذا نعمل negotiate agreement، حقول لك انه غير ل protectorate، او لا قلنا ما بدنا نعمل هي، قلنا بدنا نعمل اللي هي ال decision ب galactic market hub nomination. Very strong. حلو، يعني احتمال انه نفوز. هلا ممكن ما يختارونا كمان، بس انا رشحت هذا الكوكب يكون هو ال galactic hub. لا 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 الامور هي. طب هذا حنعمل له هون upgrade، وهذا حنعمل decision ونعمل له upgrade لل habitat. لما يجي بس ال influence الكافي. حيلزمنا alloys، upgrade habitat. يلا هيك ماشي الحال. ممتاز. Politician. Yeah. نعم بيع هذا كله، بيع هاد. Okay هدول قاعدين عم يدمجوا بعض. هل فيني احوله هذا لشيء ثاني؟ تعالوا نشوف هون negotiate. لا انا عندي ثلاثة كلهم امورهم كويسة يعني. Commercial pacts. I confirm. طيب تعال هون، وين الكوكب تبعك؟ هاد بدنا نعمل هون. Due to fierce competition there is no viable market and branch office. هذا already انا عندي هون. Fine، بس عم يجيب لنا فلوس anyway. حلو. هاد نعمل هون شيء جديد، حنحط ما عنا حدا حاكم هذا الشيء عن جد. يلا تعال انت هون create فجلة، ماشي مفيد. طيب هذا شو حنبني هون؟ Faction residences، نزيد عدد ال houses، research labs. هي اصلا هون ايه بدنا نبني واحد تاني بعدين نعمله research. طيب logistical understanding، ship upkeep، yes. طب هذا هون نعمل upgrade، نكبر ال fleet شوي، نعمل أسلحة، نحط هذا هون. هلا أنا ال weight تبعي كتير قوي بهون، فما بحتاج إني أدعمه كتير. Yes، gather. هاد هذا اللي بيخلينا نبني السفن أرخص شوي. Establish انفجل. حلو، هذا هو ال market، ال galactic market هون. هلا شو اللي بيصير؟ انه لما حنصير ناخذ، كيف بدي اقول لك، هون انه كانت هون يعطيني اياها، يورجيني اياها هون. حيعطينا كثير trade من الاخر. هذا الشيء يعني فلوس. Okay، شو عندك؟ هات لنشوف. هذا بده يعطيني a skill 3 governor blessed by the goddess of fortune 1500. Fine. وينه هاد؟ هذا المفروض انه شيء فظيع. والله بتعرف ماشي حاله. انا حاقول ال great فيجل هذا اصلا الفجل الاعظم، صار شوي عجوز وصار لازم نبدله. حنحط هذا محله. باكيل ماجورن والفجل الاعظم، لانه شوفوا شو مشكلته. عندك هدول، ها، growth speed وال monthly energy credits عم ينزل لي اياها، فهذا الشيء مو كويس. طيب هاي done، نعمل build. هعمل build لاثنين. I decline، انا اسف. فينا نعمل فيهم شيء هون؟ لا. طيب وين هاي؟ هاد هاد وهاد، ونعمل معه اللي هي silo. يعني هي المنطقة صايرة بس هيك لل control أكثر من إنه عن جد أنا حامل منها معركة يعني. Okay. نقوي ال defenses. Encounter. Situation log. Show first contact. هدول ال shroud. إذا عم تلعب حدا يكون عنده psionic abilities، هدول بيخلوك ترتبط بال shroud. ال shroud هو عالم ال psionics. عفوا، صاير مثل ال shadow world، بيجيبوا منه القوة وال power، بس مقابله ممكن يطلع لك وحوش. طيب معناها هلا اللي حيصير هو يا اخوان، هو انه حنضطر نجي ونبلش نعمل habitats جداد، بس حيلزمنا من هذا الشيء كتير. حنعمل هيك ونعمل هيك ونقول له habitat، وهذا محل جديد لل habitat. Okay proceed. لاقي كل ال aliens بالعالم اذا سمحت. We have learned of a new strategic resource. حلو. حدا مدري وين عنده strategic resource في مكان ما، اللي هو whatever يعني. بس okay بدنا influence. ناخذ دواء السعلة لانه الوضع سيء. هدول اللي بيعطوك، فيك تعطيهم السفن تبعك، بيعملوا لها سكراب، بيشيلوها. طيب هذا الكوكب انا بقول انه نعمل negotiate agreement ونقول له يا استاذ انا بدي اياك، خلص بكفي هيك، وحتصير جزء من الامبراطورية تبعي. طيب فهذا هلا انضم الي، مو انضم الي، غيرت المعاهدة بيناتنا. فاللي حسويه هو انه هلا حاجي هون حقول له integrate subject، حادفع 104 influence، وخليه يصير جزء من الامبراطورية تبعي. okay، بس حانتظر لحتى يصير عندي ال 104، هيك خلص بطل هو برا، بصير جزء من جوا يعني. ومنه كمان بخلص من ال subjects، لانه كل ما كان عندك subjects اكثر اللي هن هدول اللي تحتك بيجوا، كل ما كان ادارتهم اصعب. واحدة من الالعاب لعبتها مو هلا يعني من قبل، كان عندي شيء 9 subjects، ايه انقلبوا، عملوا انقلاب، عملوا حرب يعني معي. ما بدنا migration treaties اذا سمحت. هل في عندنا migration treaty بالغلط؟ اي هون. لا يوجد. كثير منيح. Pathetic equivalent. هدول عندهم، هن تحتي كمان لسه. والله انكم رهيبين، انا حابك. تعال هذا هون نعمل هيك tab، نعمل branch office. هذا اللي عنده branch office فظيع لانه كوكبه خرافي. طيب يلا خلينا نكمل. I decline this. UV laser new. هذا الشيء خلينا نقوي سفننا شوي، وانت اعمل build، وهذا نعمل له upgrade. طبعا كلياتها عم تكبر وشوي شوي هدول عم بيزيدوا، so it's good. Form a galactic council. حيصير انه اكبر ثلاث اهم ثلاث امبراطوريات بالمجره حيصوتوا على قرارات معينة. بصير لهم مثلا انه يدفشوا قرار، يجي قبل قرار، يعملوا فيتو، هيك قصص. بصير لهم وزن اكبر بالدبلوماسيه العالمية. ايه monthly unity communications established. مين هدول؟ okay ناس عاديين. Ruined science nexus fascinating. هدول عم يدوروا بيكون في هون شيء شغله مبنى بشي محل. طيب لحد هلا امورنا تمام. I don't agree حبيبي، شكرا بس شكرا يعني. Favor gained، حلو. بلش ال integration هلا، وحيدخلوا معنا ب حيدخلوا معنا بالهي. طيب هاد نعمل له upgrade هون. حلو، شوي شوي الامور عم تزيد. هذا هون حنعمل هاي، حنقول له ship upkeep naval capacity. ممتاز. Ruin shattered remains. وين هاد؟ واحد تاني. okay والله ظريف. طيب fleet maneuvers. ال swarm عم يقولوا لنا ما تعملوا مناورات وما بعرف شو. عم اقول لك كل تبن. طيب هذا هون research projects، روح اعمل لي ال research اللي طلبته. حنزعل ال swarm مننا، بس تعرف خليهم يحاربوني، انا بدي اياهم يحاربوني. لا مو كتير. full upgrade. حنستفزهم شوي لانه بنعمل مناوشات عندهم بارضهم يعني. طيب خلينا نعمل في holo theater، مبسوطين الناس. ممكن نعمل research lab، خلينا نحرك الامور شوي. okay خلينا ينتخبوا اللي بدهم اياه. ممكن انا انه ادفش هديك بس ما بدي خلص. طيب انت يا استاذ نعمل لك upgrade للاغراض تبعك، وانت كمان حنعمل لك upgrade للاغراض تبعك. من هون لتنبنى السفن الثاني شوي عملت upgrade. وهذا هون طيب هذا شو؟ هذا حنعمل هون science، لازم نرفع ال science شوي. okay combat roles، هاي هذه صارت. okay هذا اللي هون، وهي شو بتشتغل؟ ولا شيء. okay ما في مشكلة. حلو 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 حلو. War declaration اللي لازم اعمله. okay secret of the Sibrix sets mega structure engineering, get our own research option gained, mega structure progress gained, Sibrix mining hub. حلو هلا هيك صار فينا قربنا نعمل هذا الشيء، وهذا الشيء صار عنا بالدولة تبعنا. So this is good. أول شيء هدول ما بنحتاجهم، نعمل لهم delete. ايه وهذا الشيء ما بدنا إياه. okay هذا الشيء شو عم يعمل؟ ما عم يعمل شيء أصلا، ما في حدا فيه، فنحط حدا يعمل archaeology. بدنا شباب، هذا شاب. طيب وهذا الكوكب صار عنا، تمام. حنجي على الكوكب هذا حنعمل اشياء، هذا هيك وهذا هيك وهذا هيك، وهذا الكوكب طبعا عم يجيب ال trade ويرجعه، حنجيبه من هون ونرجعه على هذا الكوكب، وهكذا حيكون عندنا خط trade من هون. وهذا faction لل peace وال order. طيب حلو، لاحظوا هاي الجهة ما فيها حكام، ليش؟ لأنه بعيدة عن العاصمة تبعي. فأنا شو حأعمل هون؟ حأعمل هون new sector، ونعمل sector جديد بهي الجهة. okay هلا ممكن كمان اني اعمل هيك، وحاول اني يعني اوسعه شوي، لانه حاجيبه لهون، اخذ هذا الكوكب معهم كمان بس ليصير. okay تمام. هلا هذا الكوكب الجديد هون نسميه شو؟ حنسميه مولبيون، مولبي. شو بيعمل هذا الشيء؟ في crime، معناها حنحط ال precinct house، وهون حنحط governor. هاي ال governor الفاضي، لا هذا احسن. ايه تمام. وهون حنحط، لا شوف شو حاعمل، حاجي هون it's fine، حسميه rural world. yes، وهذا حنبني هون alloy factories. يلا هيك تمام. هذا عم يعمل research هون. بلشوا ال gangs يعملوا قصص. هذا الكوكب عليه مشاكل crime وهيك، بس هلا بتنحل. Decision launch anti crime campaign. نصرف شوية influence ونخلص. Population حلو، هلا بيزبط. هذا transit hub anchorage. ايه هذا كله عم تعمله. Judge اولدغار هذا محارب جيد، حاعمل له enlist وراح احطه على هذا الشيء. ارجع اعمل upgrades يا استاذ، وانت كمان. هدول زعلانين. The Drums of War. اوبا الخان. okay هدول حيطلعوا يبلشوا يكسروا الدنيا حواليهم. ايه ففكرتهم انه مثل المغول حيطلعوا يكسروا الدنيا حواليهم هون. على الكل منيح انه بعاد حيكسروا هدول شوي، بس عادي ممكن نروح بعدين نتصرف معهم. بس انن اذى يعني، حيبلشوا الاذى والدمار. Flourishing bouquet. طيب الامور طيبة، امور كويسة. هذا حنعمل له upgrade. Galactic Council passed، ونحن هذول عندك ال Alderian، الفجل، وال Silicon Forge. مين ال Silicon Forge هدول؟ هدول معنا تمام. ال Silicon Forge هنين هدول. okay نحط researcher فاضي. Governor، هاي governor توفى الله يرحمك. هذا هون حنحط governor جديد، هي فاضي. هذا بنعمل automation. حلو، رفعنا naval capacity، يعني فينا نعمل اسطول ثالث، ليش لا؟ okay edict funds. وين الاسطول؟ اسطول اسطول، نجي هيك نقول له هاد، نعمل create new، حنحطه destroyers ونعبيه على الاخير ونقول له build. هدول ال branch offices شغالين عم يجيبوا لنا مصاري. موربي شغال، tool habitat complete. حلو، تعال انت هون، بدي اياك تجي تبلش هون habitat. وينك؟ تعال habitat، يلا. ولا مو هون؟ هون لا، تعال هون habitat. خلينا نبني هاي الجهة. وجانا refugees كمان. Faction founded, freedom watch. طيب في عنا هاي الارض وهاي الارض لهلا ما بنياهم اثنين، ما بعرف ليه. ليش ما بدي ابني بعيد؟ ما بدي يكون في trade lines كبار من هون لهون. Okay, now we can get what we want. Can we invite them to a federation? بده يكون عندنا wars of aggression وهيك. okay طيب بدهم حرب. هذا هيك deflectors. Okay Boethian refugees، اهلا وسهلا حبيبي، والله انا مبسوط فيكم كلكم. طيب يلا فجل بلب، روح ابني. Yes، هلا الحلو انه هدول بطلوا يتوسعوا كتير، بس كمان بدنا ننتبه من هذا الشيء انه ما يعني ما يفقع. يعني نعمل commercial zone، نشغل شوية commercial. طلع شوية مصاري. ف F prime. شو هذا الكوكب؟ جايا صح؟ oh yeah، مشان هيك. طيب هالسؤال الذي يطرح نفسه بشكل كبير، هل بنقدر ننتصر على هذا الحيوان؟ ما بعرف. إذا بعتنا هذا هون بيقدر يفوز عليه. Edicts fund. okay. Seabricks mining hub. 214 month، يعني تقريبا 18 سنة، 16 سنة، كتير صح؟ هاي نرفع عدد ال envoys شوي. طيب هلا هون هذا الكوكب اذا بدنا نبعث عليه حدا، في هدول ممكن يسكنوا فيه، بس حيتعبوا لانه ال habitability تبعه واطي شوي لانه nuclear. okay، فينا نبعتهم يعيشوا فيه بس مبدئيا وبعدين يزبطوا. okay هلا هون اذا بنطلع على عدد السكان حنلاقي انه هدول عددهم كبير، aquatic، بس بيحبوا يعيشوا بال desert. شلون ما بعرف. aquatic وبيعيشوا بال desert. طيب cooperative research، yes. okay هون ندفع هدول كلهم نخلص، نجيب شوية فلوس. fleet command limit plus 10، صار في عندنا cruisers. هلا بعد شوي بنظبطهم. خلينا نحط mega structure. والله انا بقول ايه ولا هاد؟ هاد لا، هاد حنرجع له. طيب هذا شو عامل؟ silo. خلينا نظبط كل هاد شوي شوي. بدنا نبني هذا الشيء. شو اللي full؟ ال food. okay deflectors، هاي shields. طب تعال نبعت حدا. الفجل ما بيقدر يعيش الا بالفضاء، فما حنستفيد، فنبعت هاد هاد او هاد. خلينا نجيب شوية فلوس اكل بس. okay هلا هل نبعت الهافول؟ مين عنا منه اكثر؟ مين هن ال options هدول؟ ها هذا في منه اكثر. انا بعت الهافول. weak repugnant. ايه ايه ماشي. اراكس. اراكس هو اسم كوكب دون من سلسلة دون، اذا حدا عنده سؤال يعني. طيب هيك تمام. build station هون، انت كمان يلا روح هون مبدئيا. Deep connections, monthly influence, yes. بدنا influence نظبط حالنا. Okay. Swarm declared war on the Moltamak Galactic Pack. هنا هدول. اوبا دخلنا بالجو. Negotiate agreement، هذا اللي بيجيب لنا فلوس. Supply planter build speed، mining station build cost، احسن من هذا ال subsidiary، هذا عم يعطينا بس اكل وهيك. بس بدنا influence نعملها. طيب influence بيعمل كل شيء بهال game، خاصة اذا عم تلعب لعبة سياسية مو حربية. Okay ابني ابني ابني، يلا يا عم بلشت الحرب هون، خلص دمحون، جابوا اجلهم يا نهاية. مشكلة هدول ال swarm ترى، بدنا نشوف لهم حل. وين عاصمتهم؟ هون فوق ورا. Okay هذا هيك تمام. طب اذا اجينا هيك وقلنا هون وقلنا add ship cruiser، هاي تنتين، واحدة من هون، نفس الشيء هون add ship cruiser، هاي واحدة من هون وتنتين من هون، ايه، وهاي هون add ship cruiser. ما عاد في محل. Okay already هذا على 80. ايه ايه حنطلع فوق ال limit، بس حيرفع ال upkeep، بس عادي هلا بنظبط. بعدين حنبعت هذا الجيش كله هون، خلينا نخلص من التنين. Build relations, trust growth 100. طيب we come in peace, expand the council. خلينا نعمل كرسي تاني. Fungal zombies. Expedition carried out by ecologists كذا. Perhaps we can lure them into هذا. We can lure them. Okay نحط لهم اكل ويجوا، بدل ما نحاول انه نضيع وقت. هون حنعمل star base ثاني. لما تنبنى هاي، لما ينبنى هذا الكوكب حنكون جاهزين بال anchorage تبعه وبكل شيء، حتى نعمل له الاشياء اللي بده اياها. هي station، وطبعا حنعمل اللي هي شو اسمه الشغلات اللي بيحتاجها هون، ال sector. هذا done. طيب هذا شو عنا هون؟ هون حنعمل شغلة حلوة، حتكون trade world. ايه هذا هون هيك، وهون حنقول هاي وهي وهي، وبعدين نعمل هون decision ونقول له upgrade، بس ما عنا، لازم يكبر، لازم يكون full. طب تمام حلو، واضح واضح. هدول شايفين مصيبة. بدنا اساطيل. طيب خلينا نسكر هاي مبدئيا حتى نشوف اشياء تانية اللي عنا. هذا هون واحد، هذا هون اذا بدنا نعمل habitat فينا نبني habitat، بنبنيه هون صح؟ Yes، build habitat. يلا اعمل شغلك. طبعا حسب نوعه بيعطيك بيعطيك الاشياء اللي فيك تستعملها، research الى اخره الى اخره. دمروهم ال Itzian Enterprises. دمروهم وانتهوا. Adaptionist، هذا الخان مو مصلي على شو اسمه، دمروا الدنيا. طيب habitat world. ما لنا مستعجلين، هذا locked لانه عليه ازرق، هي معناها موجود. فحنعمل هذا اللي بيطلع غاز. هل بقدر اعمل على كوكبي هداك العجيب هون اي مباني من اللي بتعطي موارد؟ لا. okay fine. طيب هذا الكوكب هون حط عليه 2 anchorage ونعمل له upgrade. طيب هاي habitat complete، حنحط هون colonize ونقول له ابعث لي فجل paradise عند ال black hole يا معلم. اعمل upsize، اعمل. والله جايين هدول المعارك عم تخرب الدنيا. okay فينا نبني هذا ال transit hub لحتى ينتقلوا عليه الناس. Shields، research output، هذا الشيء. لا هذا اللي بينزل ال crime. لسه في مشكلة crime عنا، خلينا نشتغل عليها. طيب لسه عم يجوا refugees. يا للهول. ماشي okay، هلا هدول حيجوا معي لهون وحنبلش المعركة. بس خلينا نتأكد من شغلة. إذا قلنا إذا شلنا هدول بحط لي اللي هن ما في المجموعة اللي بتعمل علم، ما لهم موجودين بال game، so ما حيقدروا يساعدوني اني اقاتل الوحش، او بيقولوا لي مثلا اذا بقدر اقاتله ولا لا. بس it's fine. تعالوا وقفوا هون كلكم، بعدين بس تخلصوا المشوار بتقولوا لي مشان نفوت. هذا هون حنعمل build star base. لا ما تعمل build star base، تعال هون انت. ايوه. حلو، cooperative research done. الوضع مخيف. Encounter، نشوف اذا هدول اصحابنا. عندنا extra star bases بس عادي. يارو دمر، فاتوا على هاي لسه. شغالين structured signals. خلينا ننتظر شوي، لانه اذا قدرت اعمل المعاهده مع هادينك بصير بقدر اخذ معلومات تساعدني اني اقتل التنين. نشوف اذا في بنقدر نظبطها. هي هذا هون اشتري هذا الشيء. One of the many moon circling estimates is in thermal orbit. Observe moon impact. بيعملها لحاله. طيب هذا بيقول damage versus هذا fleet command limit. Oh yeah. I want to talk about the Ether Drake. What is it? How can I defeat it? ما بظن انه هو adjusting the firing patterns. Well met. Okay, fine. نرجع نحكي معه. Mysteries of Universe. Can we? Yes. Okay. حلو. هذا حيعطينا housing اكثر مشان نكبر شوي عدد السكان، يكون عندنا شغل اكثر، ف this is good. حنفوت هون. هذا هيك وهذا هيك وهذا كله جاهز للقتالي. شغالين بقتالي مزبوط. The exile out of the question. The reading originates from a small بطيخ. لحظة شوي. ناخذ research، ما بعرف مين هذا ال exile. طيب هذه المعركة هون شغالة. Cold and empty. ايوه ايوان ايوان. Rubicator is ours. طيب وانت يا استاذ حتجي لهون وحتقول لي شو؟ ابني لي outpost على السريع. حلو هيك. حنيجي ناخذ هاي الارض على السريع، الا اذا هذا سبقنا. ليكو جاي حبيبي، اركض اسبق. okay هذا هون، هذا paradise. حنعمل هون، اعمل لي اياه habitat، اعمل لي اياه leisure station، trade station، refinery station. وهي وهي ومعهم هي. وبعدين ابني لي هون تنتين وهون تنتين. انا هيك حاشتغل من هون رايح. okay هذا اجى يبني، خلص تمام تمام. هلا عندنا هذا الشيء هيعطيني weapon damage، society research plus 20، مو فظيع بس منيح. okay هلا هون هذا ال Rubicator done. هدول قاعدين عم يجيبوا لنا ناس لحتى يعيشوا معنا لانه الوضع سيء. طب شو رايكم انتو ترجعوا على ال base؟ اول شيء اعمل لي repair واعمل لي upgrade و upgrade. خلص خلصتوا المهمة. والله refugees عم يجونا من هون ومن هون. ليكو حتى هدول تدمروا. بدنا نقلب حرب، ما في مجال، لازم حنضطر نعمل هذا الشيء للأسف. طيب هذا الشيء حنجي هون نعمل colonize ونقول له ابعث لي حدا يجي يسكن هون. الفجل ممكن يجي يسكن هون، فبنبعث الفجلات. حنقول هون روبيكون، حنسميه هيك روبيكون. هذا relic world. الحلو فيه انه فيك بعدين تحوله لكوكب تاني، يعني تزبطه. هو كوكب قديم مكسر وحالته حاله، بس ممكن نظبطه بعدين. okay هذا بيعطينا sanctions على الناس اللي مو مستغله، اللي بتخالف القوانين. research complex حلو. لا هون حنشيل هاي. طيب شوفوا شو حسوي هلا. بما انه عم يجينا كتير refugees وعم تصير فوضى وبلشت الامور تكبر، فنحن حنركز على امور احسن. حنروح على هاد ونقول هون انه كل شهر حط لي 200 من هي و500 من هي. هدول حيجوا هون وال governors حيصيروا يستعملوا هي الفلوس ليعملوا بناء، ليبنوا المكان، حيصيروا يزبطوه يطوروه. وهون طبعا حاعمل sector جديد بس يخلص هذا المبنى اللي هون. المهم اظن لهون كفاية اليوم. شكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like و subscribe و share. بشوفكم بعدين، سلام.